يطيح الحشيش كما تشوفوا، لازم نمصها بالسوبرجا هذه. نزيد نمسح القزاز، خليه يشعل. هادو الزرابه يسخن الحال شوية نغسلهم. بنتي غير طيش كلش، لقيت المسمار، لقيت المنقاشه تاعي مفركت عليها نحوس عليها، لقيتها درك. هادو كامل نمسحهم الغبرة. هذا شريته شو اسمه هندستان، جوز الهند تاع الشعر. شوفوا كيفاه جامد في الشتاء، والله مرة نستعمله مرة لا. انا خلاص راسي غير راهو معصب في الشتاء خلاص. الصبغه شريتها ما صبغتش. اش راح نقول لكم، الجو بارد في تركيا، جو بارد. الف ثقيل تلعب لي هنايا في المكياج تاعي وفي حطت لي الواحد تاع الفازلين. هذا كيف كيف تاع الفم، حكمنا البرد. شوفوا يدينا كيفاش ولات حاله يا بنات، من الصوبه ومن الكمر ومن انا مرة نصبغ الاحمر. هاو البودر هذايا بعد ما يستحمل الواحد يحطه يبيض وفيه ريحه. واش راح نقول لكم، ريحه الورد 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 تهبل. Nature. ها شريته كيف كيف من الانترنت انا كل مرة. وعندي ها هكا زيت املا، صبغت هذه صبغت هذه، كل مرة ما نبدل صبغة ما تعجبنيش. Voilà. هذا السيروم شوية غالي بصح مليح، سيروم هذا تاع الشعر. المهم نكمل عليا الفريزه الصح، ونهار من نهار نوري لكم كلش تاع. يعني طبقت هكا الحالة كما راكم تشوفوا. نروح درك نزيد نمسح القزاز. Voilà. الدوش، هذا الدوش تاعنا عامله فيه صوبه كيما راكم تشوفوا. قتلتني اليف، كل يوم انا نفرز وهي طيش. هادو دركا كامل يتغسلوا الدراوات، انا نرقد بهم يومين ثلاثة ونغسلهم. الشتا الواحد يعرق كامل يروحوا للغسيل. السرير هذا ترقد فيه غير في الصيف. لا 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 اللوفه. هام هادو جدد نضاف مفرشين، انا عندي منهم بزاف هادو مال الدراوات. هاكم الزربيه مغسوله، غسلتها بعتها للغسال غسلتها هاي، بصح البلاصة ما تكفيش باه نفرشها، خلي في العيد نفرشها ان شاء الله لا قعدنا حيين. هاكم كي تشوفوا العصافير مازال الثلج برا، شوفوا مازال، بالك تقولوا مازال الحال بارد، حال الطاقة تنفس شوية الحالة، الحل شوية تتنفست. voilà الرطوبة برك. voilà عصافير، شوفوا صوت العصافير. الشجرة تاع المشماش مسكينه يبست في الجزائر، المشماش راهو قريب ياكلوه يا قيل. ها سمعوا في صوت العصافير، شوفوا الثلج، شوفوا جردينتي مازالت معمره ثلج. هاد شجرة المشماش ظهر لي راحت دير لك عب، مازالت حتى ما خرجتش الاوراق. في الجزائر دنيا خضراء. المهم كملوا فريزتنا ونقيدتنا يومي، وانا شوفوا الغبرة، شوفوا كيف تخرج، والله يومي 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 وانا نغسل في الدراوات. خسارة بيض بيض كما راكم تشوفوا الدراوات من الرطوبة يا بنات. ها حلو هكا شوية الدنيا تتنفس، منها تخش لي القطة تاع الجيران. ها يسكنوا هذوك في فيلا، حنا زواوله فقراء حنا. ها الفيلات ها سخونين ومدفين، ان شاء الله يعطينا ربي بحالهم. اش راح نقول؟ نزيد نحكمها بالسوبر كاع خير، هذه ما دير والو، تمص الغبرة برك. هاي الدنيا هذه من هنا شوية خبرتها طرقان، تنفس الدنيا شوي. الحصول البنات واش راح نديرو؟ شوفوا الرطوبة زي ما هي، والله غير شوفوا كيف هذه متخبيه ولا صفرة زي ما كتشوفوا فيها، وهي اي نظيفة هذه. شوفوا الهواء كيف قاعد يضرب وانايا مريضه، والله راهو الحال بارد، والله ما تصوروش. بصح حليتها قلت تنفس شوية الدنيا، والله الف ثقيلة العبلي كيما تشوفوا القشطه الفها، ها مازال هذا كامل يطبق. الخزانة تلعب لي بها كيما تحب تغسل فيها، جبتها له باش. المهم كملنا هاد البويته من هنايا، خليتها تتنفس درك الطاقة شوية، من بعد كان نمسح لها الكزاز. مازلنا ما فطرناش، انا كي نوض الصباح نوض direct نروح ننقد. المهم كي نوض انا ديما الصباح نروح ننقد الدنيا، خليتها تتنفس شوية. المهم الحالة من كما راكم تشوفوا كملت السرير، نفطو، درت السوبر مصيت الغبرة، مازال كما قلنا الجهة الاخرى. كملت شمبره اليف تانا، وهاني هنايا فتت للصاله، ما زالت الحالة كما راكم تشوفوا مكركبه، القش هاني مطيش هنايا. نزيد نعاود نهز هذا الرطب ونديه لبلاصه اخرى. الحصول الصاله كما راكم تشوفوا اليامات كاملة شتا، قش ننشروه لداخل، تلوج كما راكم شتا وريتها لكم، تلوج في الجردينه مازالت ما كملتش، ما راحتش. ها هي وين.